هذه الحكومة تشتغل بدون قواعد وبدون أخلاقيات وبدون نظرية اقتصادية. المهم وهو أنه داك الشيء اللي تيدور اللي بانت لهم خصهم يديوها. تجسد ذلك في الصفقة ديال تحليات المياه، وغادي نرجع لها ماشي بالطريقة اللي تكاملا مع داك الشيء اللي جا السي عبد الله باش نرد، لأنه هذه القضية ديال تضارب المصالح ما خصهاش تنسى وما خصهاش تنسى. مدونة الأسرة على رأسنا وعينينا وهي كبيرة وهو موضوع كبير، ولكن حتى تضارب المصالح حتى هو موضوع كبير وكبير جدا، لأن باش دير الأسرة خصك الرواج، وباش تجوج خصك الدخل وخصك المدخول، وخص شي واحد اللي يخلي لك ما تاكل. ما يمكنش ياكل كل شيء. هذه القضية ديال تضارب المصالح نعطيكم الإخوان مثال بسيط. والله إلى هذه يومين مشيت للسوق، واحد السوق نموذجي. تنصفقوا عليك على هذه القضية اللي باش المرأة كلشي. هذه القضية ديال التركيز ديال الثروة وديال الاستئثار بكل الصفقات العمومية والاستثمارات العمومية. مشيت للسوق هذه يومين لسوق نموذجي، دخلت لقيت تقريبا واحد 100 ديال الناس، كل واحد حط نفس السلعة. ديك الساعات الغدا الجمعة داكشي ديال الكسكسو. فقلت هذه تقريبا اكثر من 100 اسره عايشه من هذا الشيء، لانه موزع هذا الشيء. قلت دابا كان خدمنا بالطريقه ديال الحكومه غيجي السي اخنوش يدخل لهذا السوق ويجري على هاد الناس كاملين ويحط هو مطيشه وبطاطا ويبيع غير بوحدو. هذه هي الاستئثار، وهذا هو اللي فهمت مزيان ما معنى تضارب المصالح وما معنى الاستئثار بالامكانيات وبالفرص الاستثماريه وديال الصفقات العموميه. راه ما يمكنش واحد يدي كل شيء. هذا الشيء اللي وقع في الصفقه غادي نرجع ليها ديال تحليات المياه بطريقه. داك الشيء اللي وقع في الصفقه ديال تزويد المكتب الوطني للكهرباء والماء الصالح للشرب بالفيول الصناعي والفيول اللي خداه الشركه ديال رئيس الحكومه هذه المره لوحده، تحليات المياه في اطار تحالف ديال ثلاثه الشركات، هذه خداها لوحده ب 2.44 مليار ديال الدرهم، وخدات معاه واحد الشركه واحده اخرى 398 مليون ديال الدرهم، هي اللي سماها السي عبد الاله في كلماته البارح قسمه بن بغل، شي يدي الجام وشي يدي البغل. هي هذه هو دا 2. وانا نقول لكم هذه الصفقه الربح اللي عنده فيها اكبر من الربح اللي عنده في الصفقه ديال تحليات المياه، لان تم شريك مع جوج وحدين اخرين، وهذيك الصفقه على 27 عام. هذه الصفقه اكبر، والذهب الذهب المنافسه وداها في اطار المرسوم. ولكن المشكل ماشي هو المنافسه، في جميع انحاء العالم بما فيها امريكا وفي فرنسا مثل هذه الصفقات توزع لي لو باش يدخلوا 4 الشركات 5 الشركات 6 الشركات باش يستافد كل شيء. 2.44 مليون درهم هذا رقم معاملات يمكن يستافدوا منه 100 الناس، ما يمكنش يديه رئيس الحكومه من بعد الصفقه ديال تحليات المياه. الصفقه ديال تحليات المياه خرجوا درنا ندوه صحفيه في 19 دجنبير، وخرجوا تيجاوبوا علينا. المعنيين سكتوا والعزايه جهلوا، العصابه وما معها خرجوا، ولكن الحجج ديالهم متهافته، ما جاوبوناش على داك الشيء اللي تنقولوا. شنو جاو تيقولوا؟ قالوا سيدي هاد العداله والتنميه تستغل هاد الشيء ديال تضارب المصالح، هما تيعترفوا بتضارب المصالح، ولكن العداله والتنميه تستغلها باش ترجع. العداله والتنميه كانت في المعارضه لا تحارب الفساد، واليوم كانت في الحكومه لا تعارض الفساد، واليوم هي في. هذا ليس صحيح. اللي ادخل القاموس السياسي ديال المغاربه زواج المال بالسلطه خطر على الدوله هو الامين العام لحزب العداله والتنميه رئيس الحكومه السابق عبد الاله بن كيران. وفي هذا الشيء قالوا في فبراير 2018 وقاله قبله. احنا فاش كنا في الحكومه ونحن في الحكومه نحارب الفساد، وهذا الشيء اللي وقع اليوم في هذه الحكومه لم يقع في عهد حكوماتنا. يجبدوا لنا الصفقات اللي داهم اخنوش. احنا حاربنا الفساد وحاربنا اكبر فساد واكبر ريع الذي كان يستفيد منه رئيس الحكومه الحالي هو صندوق المقاصه. حاربناه هو معنا، وكنا حنا لا يعني تنتحالفوا مع الفساد ما كناش نديروا هذاك الاصلاح ديال صندوق المقاصه، وهو كان حاضيه وكان حريصا على ان لا يتم ذلك الاصلاح. تتكلموا على الحكومات العداله والتنميه هي اللي جابت القوانين ديال اللي سحبتوها.
حكومة العدالة والتنمية غير التواجد ديالها في الجماعات الترابية وفي رئاسة الحكومة وفي الوزارات هي عنوان لمحاربة الفساد، وبالتالي ما تجيبوا لناش هذا الكلام الخاوي. جابوا الثانية قال لك اودي هذه المادة ديال الماء هي مادة حيوية استراتيجية، وبالتالي لا يمكن أن نسلمها لغيرنا للشركات الأجنبية. أولا هذا غير صحيح، لأنه هذاك التحالف اللي ربح المارشي، الشركة اللي غتحلي لنا المياه شركة أجنبية، لأن أخنوش والمغربي اللي معاه ما يعرفوا يحليوا حتى سنتيلتر ديال الماء ديال البحر، ما يعرفوا ليش. شركة أكسيونا الإسبانية هي التي ستحلي المياه، إذا الذي سيحلي المياه هو شركة أجنبية. ثم ما ينساوش أنه كاين قطاعات أخرى أكثر حيوية واستراتيجية عند الأجانب، واش تجيو تتكلموا علينا؟ كاين السماء والأرض وكل شيء كاين عند الأجانب. دونك هذه القضية ما شداش. الثالثة جاو قال لك اودي دابا تنتكلم على العزاية، اما هذوك الاخرين ساكتين. خنوش قال للناس ديالو سكتوا، قال لهم نتوما شدوا في حاجه وحده انا غنرجع ليها. قال لك سيدي حقا ما كاينش قانون في المغرب يجرم ويحرم تنازع المصالح. مرة أخرى هذا اعتراف بأن رئيس الحكومة في حالة تضارب المصالح، ولكن غير صحيح، لأنه القوانين كاين الفصل 36 ديال الدستور، كاين الفصل ديال كاين رئيس جامعة أكادير إلا كره هو من عند الجامعة محل فيه 5 متر مربع غيتعزل، والسيد رئيس مجلس أكادير اللي هو رئيس الحكومة ديال المغرب إلا أخذت صفقة ديال 650 مليار ديال السنتيم ما يتعزلش وما عندوش تنازع المصالح. زعما هاد القوانين بحال اللي هذوك الجامعة الترابية في واحد الدولة واحدة أخرى، وهذا رئيس الحكومة في دولة أخرى. ثم جاء كبيرهم الذي علمهم السحر وقال لك حقا هذا الشيء اللي تتقولوا انتم كامل ديال تضارب المصالح هذا عادي ما فيه والو. ديك الندوة الصحفية اللي فيها صعيب وهو أنها أعلنت أنه رئيس مؤسسة دستورية خضع للمراقبة الضريبية لأنه حقا خرج تقرير ديال كذا وكذا وكذا وكذا. شوف كيفاش يعني شياطين الإنس والجن تشتغل، وهي ما هي لا هذه هينة ولا الأخرى هينة. هذاك رئيس مؤسسة دستورية خرج تقرير ما خصوش يخضع لمراقبة ضريبية هو كمواطن، ولكن ما خصوش يخضع في إطار رد الفعل ولا في إطار الضغط. ولكن تنازع المصالح ما زالت قائمة. وقالوا للسيد رئيس الحكومة أنت غتسد فمك غتقول حاجة وحدة، إلا سولوك قل لهم أنا ما بقيتش تنسير هذيك الشركات. راه ماشي هذا الشيء اللي مطلوب. المادة 33 ديال حتى القانون ديال الحكومة ما تيقولش غير هذا الشيء. أولا مني تيقول لك ما تبقاش تسير الشركة لأنه هذه من باب السماء فوقنا، ما يمكنش تكون رئيس حكومة كي غدير تجمع ما بين رئيس حكومة والرئاسة ديال الإدارة ديال الشركة. هذه شي حاجة بسيطة، ولكن نفس القانون وفي نفس الفصل الذي ينص على أنه ما خصك تجمع بيناتهم تيقول لك خصك تحظي مع تنازع المصالح بصفة عامة. وتنازع المصالح ماشي هو أنك تكون في الرئاسة ولا تكون في مجلس الإدارة ولا تكون في التدبير. تنازع المصالح هو يكون عندك تكون تترأس اللجنة الوطنية للاستثمارات، تكون تترأس اللجنة الوطنية للشراكات بين القطاعين العام والخاص وهما اللي تيفصلوا في هذا الشيء، وتكون يمكن لك تمشي تطلب الدعم ضدا على القانون. وجاء آخرهم قال ودي هاد العدالة والتنمية ما فهمناهمش. قال لك هاد العدالة والتنمية جاو تيأخذوا على رئيس الحكومة أنه سيستفيد من الدعم في إطار المشاريع الاستراتيجية، في حين أنهم هما اللي صوتوا بالإجماع على ميثاق الاستثمار. وباش زعما يخوفنا دخل أنه ميثاق الاستثمار أنه قانون إطار راه داز في مجلس الوزاري الذي يترأسه جلالة الملك. زعما تيخوفنا. واش شري في ميثاق الاستثمار اللي داز في المجلس الوزاري الذي ترأسه جلالة الملك ما دارش باش يجي أخنوش يدي الدعم. والعدالة والتنمية منين صوتت عليه بالإجماع ما صوتتش عليه باش أخنوس يجي يدي الدعم في إطار صفقة ديال الشراكة بين القطاعين العام والخاص. هذه راه خصها لجنة التحقيق، لأنه ميثاق الاستثمار منين دار الاستثمارات الخاصة
الناس اللي هما عندهم مخاطر وتيجي تيقول لك انا غادي ندير كذا وكذا وكذا دعمني. اما هذا السي اخنوش عطيناك صفقه ديال 27 عام غنشريو منك الماء، وهذيك القضيه اللي تيقول بانه بثمن غير صحيح. دخلوا دابا الانترنت لونسيو لا ريشيرش، دابا الماء تيتحلى في العالم باقل من 0.4 اورو للمتر مكعب. هو عطانا 4 دراهم و5، وبطبيعه الحال داير في المارشي لا ريفيزيون دي بري، وجا تيطلب الدعم باش ما يبقاش يكذبوا علينا. تيجي يقول لك واحد المره المخاطر، مره يجيب لك الثمن دخلوه المغاربه يدخلوا يقلبوا في الثمن. هذا ما هوش احسن ثمن. الثمن دابا في السوق طاح ديال التحليه ديال المياه، لان التكنولوجيا تطورت، وكاين واحد الدوله العدوه اللي تتحلي باقل من هذا الثمن، باقل من كل شيء. هذا الشيء فلذلك هذا الكلام ما يبقاوش يدوروا لنا على بعض الامور اللي هي يجيونا للمعقول. يقولوا لنا، يخرج رئيس الحكومه يقول اولا انا اخطات وراني في وضعيه تضارب مصالح، وانا اخطات منين طلبت الدعم العمومي، وانا اخطات. وكاينه واحد الكذبات هي تيروجوها على ديال الضريبه على الشركات اللي هبطوها من 35% ل 30%. النهار الاول كانوا 35 ل 20%. النهار الاول ما كانوش كاع فاهمين. قال لك انتم قلتيو غير على الشركات اللي ابتداء من فاتح 2023، هذه ما صحيحاش، هي حتى على الشركات القديمه. عاد مشاو قراو القانون، تيكتبوا القانون وينساوه. ثم من بعد من اكتشفوا بانه داك الشيء يطبق حرفيا على الشركه اللي دات تحليه المياه، قال لك حقا ماشي حنا اللي طلبناها، طلبها بن شعبون. وابن شعبون هو رئيس مؤسسه محمد السادس للاستثمار. وهذه المؤسسه واش محتاجه تدوز على واحد السيد في مجلس المستشارين باش تدوز واحد التعديل؟ هذا سي ان فون ديال جلاله الملك، محتاج باش يدوز واحد التعديل يهبط الضريبه على الشركات من 35% ل 20%، يمشي لعند واحد المستشار من السي جي ام اللي هو صاحب رئيس الحكومه ويقول له دخل لي هذا التعديل. خليونا من الفضائح، ما تبقاوش تخلعونا ولا هذاك. خليوكم مستورين، خليوكم مستورين. هذا الشيء اللي تديروا راه لا يتصور. بلا ما ندوز عاوتاني للامور الاخرى ديال داك الشيء اللي ذكر السي عبد الله اللي فضحناه عده مرات، والذي سيفضي في النهايه. خص المغاربه ينتبهوا، وخص المهنيين ينتبهوا، وهذا الدور ديال المهنيين. راه الا مشينا بهذه السياسه الاقتصاديه ديال هذه الحكومه التي تاتي على الاخضر واليابس فيما يتعلق بالصفقات والاستثمارات العموميه، والتي من جهه اخرى ماشيه في واحد السياسه اللي غاد ستجعلنا نستورد كل شيء. هذا البيض اللي خوفكم السي عبد الله قال لك غيوصل 2 دراهم و50 تا هو نبقاو نستوردوه، لانه في النهايه غيقول لك البيض في رمضان طلع ل 3 دراهم، غادي ندعموا الاستيراد ونديروا لهم هذاك البقر الاغنام، وتيجي وتيقول لك الجفاف. واش الجفاف في كل شيء؟ هذه السياسه ديال هذه الحكومه الاخوان فيها 3 ديال الاعطاب رئيسيه. العطب الاول انه تيصرفوا اموال عموميه طائله بدون اثر على المواطن. اللحم الاخوان 120 حتى ل 150 حتى ل 170 درهم اللحم الى الان، والاستيراد مفتوح على مصراعيه، والدعم الضريبه على القيمه المضافه، والتحيات ديال رسم الاستيراد، وكل شيء مفتوح. ومع ذلك اذا شنو تنديروا حنا؟ تنكبوا الاموال العموميه في الرمله، والمواطن يخلص اللحم ب 120 170. هذوك تيديو زيد الشحمه في دار البقر وفي دار هذاك اللي هي مستورده. وبالتالي نحن في وضعيه صعبه من الناحيه الاقتصاديه. ارجو ان ينتبه المقاولون والمقاولات. راه هذه المساله ماشي مساله سياسه الاخوان، هذه مساله ديال هذه القضيه ديال السي جي ام. خصها تنتبه للكبار اللي معاها، وتنتبه للمتوسطين، وتنتبه للصغار، وتنبه الحكومه. فرنسا شنو وقع مؤخرا؟ شافوا هذه الحكومه اللي عندهم، راكم مش متبعين الحالات اللي كاينه. شنو ناضت دارت السي جي ام ديالهم الميديف؟ شنو دارت الميديف؟ قالت اودي هذه الحكومه راه ما عوال على والو، ما غدير والو. ناضوا داروا دي جروب دو ترافاي، داروا فيهم دي زونتربرونور، وداروا فيهم دي زيكونوميست، وداروا فيهم لا سوسيتي سيفيل. قالوا باش نعاونوا هذه الحكومه باش نقضوا البلاد. هذا الشيء اللي خصها دير السي جي ام. السي جي ام خصها تعاون تنقذ البلاد.
هذه الحكومه راه ماشيه الى الخراب، ماشيه للاستيراد. دابا حنا درنا سياسات اقتطاعيه وسياسات استراتيجيه وجلاله الملك طلق واحد المجموعه ديال الاوراش، ودابا حنايا في التالي غنبقاو الانسان جالس هاز البورطابل وتيتسيل الكونتينر جاي من الصين ولا جاي من هنا ولا جاي من هنا، في كل شيء، في الالبسه، في الابقار، في الاغنام، في العسل، في كل شيء، في حين انه المغرب ما عمره كان شعب كسول، وعرفنا بالصناعه منذ القدم ولا سيما في بعض القطاعات، وتطورنا في صناعه جديده منها السيارات، الطائرات، الالكترونيك. هذا نذير شؤم على هذه البلاد في هذه القطاعات هذه ديال هذه الحكومه بالطريقه التي تتصرف بها وتمشي بها. وهذا الدور ديال المهنيين، والدور ديال المهنيين بكل اصنافهم، بكبارهم بمتوسطهم بصغارهم، باش تقول الحكومه بركه ستوب، هذا الشيء راه ما مخرجناش انكم تتاكلوا بوحدكم، وما مخرجناش انكم تدعمون الاستيراد على حساب المنتوج الوطني. ما بغيناش نرجعوا، وجاو تيدعيوا بدون حياء كاتبين في البرنامج الحكومي تعويض الواردات بالمنتوج الوطني ب 34 مليار ديال الدرهم، ونخلقوا 100,000 منصب شغل الى اخره الى اخره. هذه الاولى ديال تضارب المصالح. غندوز للثانيه ديال الورش ديال تعميم التغطيه الصحيه، واللي المهنيين عندهم فيه دور كبير، وانا غنقول علاش. هاد الورشه الاخوان، حنا كحزب رحنا مع هاد الحكومه، راه السي عبد الله قال لك ودي كاينه واحد المفاجاه، حنا مع هاد الحكومه مقابلينها، خليونا معها، ولكن نتوما كمهنيين عندكم دور كبير. علاش؟ لان الاخوه والاخوات خصكم تعرفوا بانه الحلقه الضعيفه في التغطيه الصحيه هما نتوما. لان دابا شنو وقع؟ الحكومه قالت لك قبل دوجنبير لقينا 76% ديال المغاربه داخلين للتغطيه الصحيه، ودابا راه حنا في 86%. بعد هذيك 10% اللي زادت خصكم تعرفوا شكون هما اصحاب الرامي، دوزوهم بكالكولاتريس باش ما يقولوش بانهم داروا شي مجهود ولا شي حاجه. ثم منين تنمشيو نقلبوا في المهنيين شنو تلقاو بانه ما يسمى بالمستقلين وغير الاجراء وامو شامل اللي هما قادرين، كاين 3,550,000 اللي مسجله، ولكن شحال هما اللي عندهم الحقوق المفتوحه؟ 1,300,000 هي اللي كاينه، 1,300,000 هي اللي كاينه. 8 مليون ونص ديال المغاربه ما كاينينش في التغطيه الصحيه، وانا ادعي ان اغلبهم مهنيون، لانه هادو هما اللي عولت الحكومه قالت ودي هادو خصهم يدوزوا لانهم مستقلين او غير اجراء او لانهم قادرون على الاداء. المهني جيتي بديتي تدخل ليه 140 ولا 500 ولا 600 كل شهر، هو رجع له القلب ناقص من هذا التغطيه الصحيه. وهذا الورش خص يكون عليه ترافع حقيقي، اولا لفضح هذه النتائج وهذه الاختلالات، ثم لايجاد حلول حقيقيه. حلول حقيقيه. احنا قلنا للحكومه، قلنا لها كنا تنداويو 11 ديال المليون ديال المغاربه ب2 المليار ديال الدرهم، هذوك ال 11 ديال المليون ديال المغاربه دوزتيهم بطريقه معيبه، خليتي طرف في الهواء الطلق ودوزتي الطرف الاخر، ورجعتي تتخلصي 9 المليار ونص. كيفاش؟ من 2 ديال المليار ديال الدرهم ل 9 المليار ونص. وهي المعنى باينه ديك 9 المليار ونص. الا مشيتيو للتقرير ديال المجلس الاقتصادي والاجتماعي والبيئي غتلقاو شنو هو هذاك، غتلقاو بانه 18 اللي كانوا في الرميد، 18 مليون اللي كانوا في الرميد، هما دوزوا 11 بعد عناء، و8 تلاحت. هي دابا اللي تلقاوها، عينما نقول لهم راكم 8 مليون ونص، قالوا لكم لا انتم فيكم تبخيص فهذيك هاد 2 المليار اللي كانت تتحملها الميزانيه العامه ورجعت دابا تتحمل، كانت 2 مليار تتحملها على 18.44 مليون مستفيد ومستفيده، رجعت تتحمل 9 المليار ونص على 11 مليون مستفيد ومستفيده. هذا الفرق فين مشى للقطاع الخاص المتوحش. ما تنتكلمش على راني تنتكلم على واحد الشركه وحده ولا 2 اللي هما طلعوا المغرب بين عشيه وضحاها، وغادي نقولوها ونحضرهم مرة أخرى، راه غادي يفلسوا. راه قال لك اللي شاف الربيع ما شاف الحافة. هما دابا ما فاهمينش، يسحبهم بأنه الدولة لا حدود لمالها ولا حدود لمواردها، ويسحبهم صافي غادي يرتعوا. راه واحد الوقت هذه المنظومة ستتوقف، لأنه شوف قال لك اللي حاول على حميرو
تيحج عليه. خصكم تحاولوا على الدوله ديالكم وعلى الموارد ديالكم باش هذه المنظومه ديال تعميم التغطيه الصحيه تمشي الى النهايه. اما راه التقرير تيتكلم على انه حتى ل 97% ديال من النفقات الصحيه تذهب الى هذا القطاع الخاص. القطاع الخاص ما يسميه التقرير بالقطاع الخاص الربحي، لانه الناس غير تيجري ويحل الكلينيكات 200 مليون ديال الدرهم، ها لي زوبي سي وها لي تكنيك وداك الشيء اللي ما يخطرش على البال واللي ما يمكن يفهموه حتى الخبراء، ماشي يفهموه المغربي المتوسط او المغربي العادي. دايرين جميع الاشكال ديال التفويت ديال العقارات وديال الاستفاده وديال هذاك ما يطول شرحه. المهم هو التنبيه الى انه هذا فيه خطر على المنظومه وعلى التغطيه. النقطه الثالثه وقبل الاخيره اعتقد هو الاصلاح الجبائي. السي رشيد، الاصلاح الجبائي داك الشيء اللي دار فيه راه دار بطريقه معيبه وخصنا نبقاو واقفين عليه. باش تطلع الضريبه على هذاك اللي تيربح 30 مليون من 10 ل 20، هذا ماشي اصلاح ضريبي. باش تهبط الضريبه على هذاك اللي تيربح 100 مليون من 31 ل 20، هذا ماشي اصلاح ضريبي. وباش ما ديرش الضريبه على الشركات ديالك ما ديرش عليها 40%، هذا ماشي اصلاح ضريبي. وباش تهبط ديك الحد الادنى من الضريبه على الشركات المحروقات باش تهبطها بتعديل في مجلس المستشارين، هذا كذلك ليس اصلاحا ضريبيا. فخصنا ننتبهوا. المنظمات المهنيه من كبيرها الى صغيرها ينبغي ان تنتبه وتقول ودي هذا القانون الاطار اللي جبناه واتفقنا عليه راه لا ينزل بطريقه صحيحه. النفقات الجبائيه اللي تتكلموا عليها اللي خصها يدار التقييم ديالها باش نشوفوا اللي خصنا الاعفاءات فين نديوها، شنو هي القطاعات الجديده اللي خصنا نهتموا بها، شنو هي الاعفاءات اللي عمرات الكرش بعض القطاعات خصنا نحيدوها. ما كاين الاصلاح الضريبي في اتجاه واحد. بما في هذه القضيه ديال المعاشات ديال الاعفاء انا لست متفقا مع هذيك الاعفاء، وانا نقول لكم علاش. لانه اللي مطلوب الاعفاء خصكم تعرفوا باش نفصل مزيان في هذه النقطه. هذه الحكومه تتمشي على راسها. المعاشات 90% ديال المعاشات معفيه من الضريبه على الدخل، بقات 10%. شكون هي 10%؟ هي كبار المعاشات. شنو جات الحكومه؟ هذوك ال10% اللي بقات جات عطاتهم مليار و500 مليون ديال الدرهم. حنا تنقولوا هذيك المليار و500 ما كنتيش تعفي ديك ال10%، وهذيك المليار و500 اللي انت مستعده تسمحي فيها السيده الحكومه زيديها لهذوك الناس اللي لتحت. مليار ونص ديال الدرهم قسميها على هذوك اللي لتحت. شنو جاو هما دار؟ لانه خرجوا من بعض المتقاعدين تيحتجوا عن حق اللي هما عندهم المعاشات الصغيره، قالوا لهم صافي تهنوا وجاو بالطباله والغياطه يعلنوا على الاعفاء من المعاشات. اجراء يبين مره اخرى ان هذه الحكومه لا علاقه لها بالشعب بالمواطنين، وكان عندها علاقه مع تعفيش ديك 10% اللي فوق. هذيك 10% اللي الفوق ديك المليار و500 اللي قالت مشات ليها هي بديك الاعفاء كانت توزعوا على الصغار، لان هذوك ما استفدوش، هما معفيين. انت معفي وانا معفي وانت تعطيني معفي، جو سوي معفي اوكاري. شنو هو المعنى ديالها؟ ما عنده حتى شي معنى. الاصلاح الجبائي كذلك فيه مازال تحديات اللي هي كبيره وتعني المهنيين بطريقه اساسيه. هما جوج ديال الاصلاحات اللي الحكومه مازال ما قربتش عليهم. إصلاح الجبايات المحلية، وما أدراك ما الجبايات المحلية. ضياع الجهد والوقت والعنات ودير الشقيقة المهنيين على والو. الجماعة تجري عندما تحصل والمهني مسكين راه واحل، في حين أن هذا واحد الورش هو أكبر ورش أكثر من الإصلاح ديال الجبايات ديال الدولة. هذه دابا رجعنا مدربين فيها وتطورنا فيها الى اخره. والاصلاح ديال ما يسمى بالرسوم شبه الضريبيه، هذو جوج ديال المعامل دي زوزينا غاز اللي هو واحلين فيهم المسؤولين الجماعيين والمسؤولين المكلفين بالتحصيل، وواحلين فيهم المهنيين كيف ما قلت دايرين لهم شقيقه، لانه غير داك الشيء اللي هو مطلوب في هذاك. المساله الاخيره القضيه ديال تعميم الحمايه الاجتماعيه راه تكلم عليها السي رشيد. كاينين جوج الاوراش كبيره جايه، وحده اصعب واكبر من هذا الشيء ديال التغطيه الصحيه ديال التقاعد. لانه التغطيه الصحيه حنا شفنا شحال من الناس اللي بقاو على الطريق لانهم ما بغاوش يتبعوا التقاعد. تا هو مطلوب فيه المساهمه،
مطلوب فيه المساهمه، فهذا واحد الورش الحكومه تقول غديروا في 2025، ما عرفنا كيفاش غديروا، ولكن خصها ديروا بالتشاور. المراسم اللي كانت ديال التغطيه الصحيه راه عامين د الخدمه مع المهنيين باش كان. المساله الاخيره هو هاد دائما في نفس الاتجاه، هو قلت تضارب المصالح، الاصلاح الجبائي، القانون الاطار ديال التغطيه الاجتماعيه، القانون الاطار ميثاق الاستثمار. حتى هو مره اخرى المهنيين حنا تنتكلموا، ولكن المهنيين وعلى راسهم سي جو ام والبي ام والغرف خصهم ينوضوا يغوتوه، لان هذه الفضيحه ديال تضارب المصالح شنو بينات مره اخرى انه هذه الحكومه خدامه مع فئه وحده. هذاك القانون الاطار غير رجعوا ليه، راه خرج في 12 دجنبر 2023 في الجريده الرسميه. ملي غترجعوا ليه كاين فيه 3 ديال الاليات ديال الدعم. الاليه ديال الاستراتيجيه والاساسيه هي اللي قال لك القانون تيقول خصها تخرج في 3 شهور، خرجوها في شهرين، في فبراير كانت خارجه، وهي اللي مشى رئيس الحكومه حط الملف ديالو في 10 وجا في 16 تيقول لنا ما استفدش. ولكن الآلية ديال المقاولات الصغرى والمتوسطة اللي تتعني المهنيين راه مازالت تتساين 24 شهر، 12 شهر ديال الأجل اللي عطاها القانون للحكومة، وزادت 12 شهر فاتت على 12 شهر الأولى، 24 شهر تنتظر، عامين. الآلية ديال دعم التصدير باش تعرفوا الحكومة خدامة بالمنطق ديال الموردين، لأنه إلا كان أنا عندي هاجس ديال تعويض الواردات بالمنتوج المحلي ودعم التصدير خصني نبدا بها. القانون قال لي خصك تخرجي هذه الآلية في 6 شهور، دابا 6 شهور مرات وزيد عليها 18 شهر ديال فوات الأجل وفوات الأوان. هذا كله تيبين بأنه الإخوان والأخوات كاين مواضيع اللي تتهم المهنيين والتي يمكن لهم أن يشتغلوا عليها، وما خصكمش تملوا وما خصكمش توقفوا على طرق الابواب. انتم عندكم القضيه ديال التفاوض مع الوزير، مع داك الحزب تيقوم بالدور ديالو، ولكن ماشي غير لمصلحه المهنيين، وهذه مصلحه كبيره وينبغي ان تؤخذ بعين الاعتبار. تيقول ولكن للمصلحه العامه، لانه كيف ما تيقولوا في الاقتصاد الغربي لا سوم دي زانتيري انديفيدويل فون لانتيري كوليكتيف. واخا حنا ما تنامنوش بهذه الفكره، ولكن خص الاخوان يناضلوا على هذا الشيء، لانه مره اخرى حنا شنو تنديروا؟ نعلقوا الجرس وما تنزيدوش على هذه الحكومه، وما محتاجينش اللي يعطينا تيقول لك تيعطيوكم المعلومات. واقسم بالله العلي العظيم، اقسم بالله العلي العظيم لا يمدنا أحد بشي معلومة. الوثائق متوفرة، المعطيات متوفرة، خص اللي يجتهد ويقرأ. ولأنهم لا يقرؤون، ولأنهم لا يجتهدون، ولأنهم يخطئون حتى في الوثائق اللي تيجيبوها الرسمية تيسحبهم كل شيء بودينا. احنا تنخدموا الإخوان، تنحرفوا هذوك التقارير ديال الماليه تيجيو تنتبعوهم وحده بوحده، وتنتبعوا السياسات العموميه. والحزب الحمد لله اصبح له اليوم كفاءات، كان في الرئاسه ديال الحكومه، كان في الوزارات، كان في الجماعات الترابيه، رجع تيعرف الامور كيف تسير.